الحمد لله الذي هدانا للإسلام، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خير الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام، صلاة دائمة وسلاما سرمدا إلى يوم القيام. أما بعد، فيا أيها الناس، أنفقتم خلاصة أيامكم في اكتساب آثامكم طلب الدرهم والدينار، وهما يقودانكم إلى النار. اعلموا أن الدنيا دار دائرة، ولذتها فانية وطاعتها باقية، حاصلها فوت وآخرها موت. إخواني، بدن ضعيف وسفر طويل وزاد قليل وبحر عميق وصراط دقيق ونار حريق وميزان عديل والحاكم رب جليل والقيامة قريب. يقول الكعبة زواري زواري، ويقول الجنة بعدي بعدي، ويقول كل ملك مقرب ونبي مرسل نفسي نفسي، ويقول رسولنا وشفيعنا سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رب أمتي يا رب أمتي. ويقول الجبار جل جلاله وعم نواله: حبيبي حبيبي لك ولأمتك عهدي ووعدي. انظر ما فعل بك، سل تعطى واشفع تشفع، ولسوف يعطيك ربك فترضى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله ما أرضى ولو كان واحد من أمتي في النار. ويقول: يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله الذي خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين، خصوصا على إمام الصحابة وأفضلهم وخليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم بلا فصل بالتحقيق، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصدق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء والإيمان جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه،
وعلى عمه الشريفين المطهرين من الأدناس سيد الشهداء سيدنا الحمزة وسيدنا العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى جميع أحفاد النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى جميع أمهات المؤمنين والمؤمنات أزواج النبي المطهرات، خصوصا على سيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا عائشة الحميرة رضي الله تعالى عنهما، وعلى جميع بناته الطيبات السيدات زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهن، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة، وعلى كاتب الوحي والقرآن أمير المؤمنين سيدنا معاوية بن أبي سفيان، وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى أعلى وأعظم وأكبر.